فكره انه يكونوا الامهات مع بعض بيقعدوا في مجموعه، دي فكره عبقريه. انه يكون في مجموعات مسانده لعدد من الامهات، ل10 امهات بيتقابلوا مره كل اسبوع لمده ساعه، وكل واحده فيهم بس بتفرغ. مفيش حد فيهم بيلوم حد، ومفيش حد فيهم بيتكلم على حد، ومفيش حد بيقول ايه ده بجد عملتي كده مع ابنك، ما بنعملش كده خالص. لكن كل حد عنده وقت يروح يقول انا تعبان جدا، انا طلعان عيني يا جماعه، انا مش طايق نفسي، انا حصل فيا الموقف الفلاني، انا ضربت ابني امبارح، انا زعلانه جدا وعندي تأنيب بالضمير، انا في جو زي كده، جو فيه مسانده وفي حد قائد مجموعه عارف ازاي يقود مجموعه. ساعه في الاسبوع لو عرفوا كل امهات حتى لو اصحاب يجمعوا نفسهم ويقولوا ان هما في الساعه دي هيقروا حاجه من كتاب لمده 10 دقائق ربع ساعه عن تربيه الاطفال، وهيتكلموا وهيفرغوا ده، كميه الطاقه اللي هيرجعوا بيها بعد كده محدش ممكن يتخيلها غير اللي جربها. كميه الطاقه خياليه. فانت بتكوني بتتكلمي على قد ايه انت مش قادره، وبتروحي البيت تلاقي نفسك مش عارفه انا ازاي جبت القدره. يعني انا لسه الصبح كنت بتكلم عن انا مش قادره اقعد على الارض والعب مع العيال، انا عايزه اقعد ارتاح، فلاقي نفسي راجعه بالليل لا عندي طاقه وعمال طب ونطلع العربيات ونعمل جراج ونعمل. ده حاجه ايجابيه جدا جدا. اشجع جدا الامهات ان هم ينضموا لحاجه زي كده، اوريدي شغاله، او يبتدوا حاجه هم من نفسهم. هو طب